الطنبور أو البغلمة طبعا هن آلتين مختلفين، الفرق بيناتهم هو بعدد الدساتين. البغلمة عنا 19 أو خلينا نسميهم العلامات إن هن 19 واحد، الطنبور بيكونوا 23. بيجي عنا البزق اللي هو لسه أكتر بيصل ل29، وفي عازفين. المهم طريقة العزف، تكنيك العزف هو اللي بيختلف، هو اللي بيعطي الفرق بين الآلات، بين الطنبور والبزق والبغلمة. لكن في أشياء مشتركة، يعني أنت إذا تعلمتها على الطنبور ممكن تستخدمها في العزف على البزق، هي نفس المعلومات، ما في داعي إنها تتغير. أول معلومة رح ناخدها اللي هي الدوزان. الدوزان الطبقة التحتانية أو الوتر التحتاني هو الدو. نحن عادة نستخدم الدو العالمي، هذا الصوت اللي عم تسمعه نفسه. الوتر الفوقاني بناخده صول، هذا بالنسبة للبزق لما بيكون في وترين بس. الوتر النصاني هو بالطنبور وبالبغلمة بناخده على الفا، يعني عرفت شلون؟ طبعا الطنبور دوزانه بيختلف، الوتر الفوقاني ممكن ناخده علامة تانية، ونفس الشيء بالنسبة للبزق. الأوتار إذا كانوا 3 مجموعات من الأوتار ممكن يختلفوا في مجموعة كتير من الدوزانات اللي هي الدو صول دو، هذا الدوزان المتعارف عليه في البزق. أو بعض العازفين بيحبوا حسب رغبتهم، يعني دو صول صول أو أي علامة تانية حسب المعزوفة، حسب كيف بتخدمه، ولكن المتعارف عليه هو دو صول دو. بالنسبة للطنبور اللي هو الدوزان العالمي اللي هو دو فا سي بيمول أو دو فا دو. رح ناخد اليوم نتحدث عن الوتر التحتاني اللي هو وتر الدو. وتر الدو رح يبلش معنا من الفراغ، يعني نحن لما عم نعزف الوتر فارغ هو هذا الدو. تمام، رح نفترض او بشكل اصح هو وكانه انت حاطط اصبعتك على الخشبه هون، على الفرس هون اللي متحكم بالوتر. فانت اذا حطيت اصبعتك هون وعديت واحد هون واستخدمت اصابعك الاربعه، تمام، اول واحد على اول علامه، ثاني واحد على ثاني علامه، الثالثه الرابعه، فانت هون حصلت على العلامه اللي بعد الدو. العلامه اللي بعد الدو اللي هي بتجي دو ري، فهون اصبحت الري هي هون علامه عالميه. تمام، الري العالمي اللي هو معروف بالدي، شايفين؟ فهون العلامة عالمية ما في داعي نحكي عنها. طبعا رح نستخدم قاعدة الأربع أصابع لنشوف كل العلامات. إذا قلنا إنه 1 2 3 4 هون صار عنا الري، كمان عدينا هون 1 2 3 4 وصلنا للمي. طبعا لكل قاعدة استثناء، بين المي ما رح نستخدم قاعدة الأربعة، دغري مي فا. تمام، جينا مرة ثانية لقاعدة الأربعة، 1 2 3 4، نحن على الفا هون، العلامة اللي بتيجي بعد الفا هي الصول. شايفين؟ عدينا 4 جينا على الصول، نرجع بنعد 4 1 2 3 4 جينا على اللا، نرجع بنعد 4 1 2 3 4 وصلنا للسي. بس وصلنا للسي رجعنا لنفس الاستثناء اللي هو بين السي والدو ما في عد 4، دغري سي دو. طبعا هون بين السي والدو هو نصف مي، والفا هو نصف بعد، عفوا نصف بعد. هي التوزيع الموسيقي كيف بيجي؟ دائما العلامة هي بتجي علامة نصف، عفوا بين العلامة والعلامة هي بعد كامل مقسم إلى النص. هذا بالموسيقى الغربية اللي هذا النص نحن بنسميه البيمول أو الدياز. البيمول الدياز بيكون للعلامة اللي بتبلش منها، يعني مثلا أنت بلشت من الدو، العلامة اللي إجت بعد الدو طوالي هي اسمها الدياز، دو دياز، وهذا الدياز بيجي بعده الري، اجى الري فصار ري بيمول. فنحن هاي العلامة ممكن نطلق عليها تسمية الدو دياز والري بيمول. نفس الشيء هلا إذا جينا وقفنا هون على الري، تمام، عرفنا إنه هي الري بيمول. طيب العلامة اللي بعدها هي شو هي؟ هي الري دياز، شايفين؟ الري دياز. طيب جينا على المي، صار مي بيمول، مي بيمول. هون هاي القاعدة بتلتغى عند الفا والدياز، لأنه العلامة اللي قبل الفا هي المي، والعلامة اللي بعد المي هي الفا، فما في داعي نقول إنه والله المي دياز مثلا، لأنه هي خلقة اسمها الفا. طيب اجينا على الفا، نفس العلامة قبلها اللي هي المي اللي ما في داعي، اجينا على اللي بعدها هي الدياز، الفا دياز. تمام، اجينا على هاي الدياز، العلامة اللي بعدها بتجي الصول. إذا الصول بيمول هي نفسها الفا دياز، ماشي؟
فهي العلامة اللي بتكون بالنص بين علامتين هي دييز لأول العلامة الفوقانية وبيمول للعلامة التحتانية. وبتمنى تكونوا استفدتوا من الدروس. إذا فالعلامات صارت عنا هي دو دييز أو ري بيمول، ري دييز أو مي بيمول، مي، فا دييز أو سول بيمول، سول، لا بيمول أو سول دييز، لا، سي بيمول، سي، and دو. وطبعا على هذا الأساس رح نستمر بكل العلامات، وهي الأبعاد رح نطبقها على كافة الأوتار. هلا دوزان عندي الفاء هون اعتبر فاء، طيب هذا الفاء ماشي، احنا طبقنا قاعدة الأربعة هون، تمام. نفس البعد رح يتطبق هون الأربعة، تمام. فهذا صار عندي الصول ماشي، وهذا اللي هون صار الصول بيمول أو الفا ديس. بتمنى تكونوا استفدتوا. أي استفسار أو أي سؤال ممكن تترك تعليق على الفيديو، أنا أكيد راح جاوب عليه بإذن الله تعالى.